عليكم، مرحبا بكم كلكم في اول فيديو في لاشين ديالي. لاشين سميتها النجاح. اليوم غادي نديرو درس ما بين الدروس ديال الفرنسيه وهو الكونجيغاسيون. سي كوا لا كونجيغاسيون؟ علاش اختاريت بالضبط علاش اختاريت بالضبط لا كونجيغاسيون هو اللي نبدا بيه؟ لحتاش كاين بزاف منكم اللي عنده بروبليم فيه، وكاين بزاف اللي كيجيه صعيب وشي حاجه اللي ميمكنش انه يقدر يستوعبها او لا يطبقها في القرايته ولا بزاف د الحوايج. بالعكس الكونجيغاسيون هو سهل، خاصو غير الوقت والتركيز، وان شاء الله ما يكون غير الخير. كيف قلت لكم غادي نبداو الكونجيغاسيون. اول حاجه درت لكم انا شنو هو لا باز لا كونجيغاسيون. ما بغيتش نجي وندير لكم ديريكتومون لي فيرب كيفاش كيتصرفوا او لا شي حاجه، لا. كيف قلت لكم غنديروا اول حاجه في لا باز لا كونجيغاسيون اللي هما لي مود. سي كوا لي مود؟ لي مود كاينين ما بين 5 حتى ل 7 ديال لي مود. انا هنا درت لكم 5 لي مود. كاين لانديكاتيف، سوبجونكتيف، لانفينيتيف، لامبيراتيف وحتى الكونديسيونيل. ولكن اللي كيتستعملوا بزاف هما لانديكاتيف والسوبجونكتيف والكونديسيونيل. دابا غادي ندوزو تاني حاجه اللي هي لي طون. بالنسبه لي طون اللي هما الازمنه كيف كنقولوا لهم بالعربيه، عندنا 10 ولكن انا هنا دايره غير 8. كاين البريزون، l'imparfait, passé composé, passé simple, futur, passé antérieur, futur antérieur وحتى plus que parfait. بالنسبه للتصريف ديالهم ولا كيفاش غادي نديروهم مع لي فيديو، غادي نبدا نطرق كل طون كيفاش لي فيرب ديالو كيتصرفوا فيه. باغ اكزومبل نعطيكم باش نفهمكم اكثر شنو هما هاد لي مود. بالنسبه مثلا لو مود ديال الانديكاتيف، لو مود الانديكاتيف كيكون فيه جميع لي طون اللي كاتباهم انا دابا في الورقه. يعني يقدر يكون في الانديكاتيف كيكون فيه البريزون، لامبارفي، باسي كومبوزي، باسي سامبل، و فيتور، و باسي انتيريور، و فيتور انتيريور حتى بلوس كو بارفي. ولكن في سوبجونكتيف ما كيكونش هاد لي طون كاملين، كيكون البعض منهم ماشي كلهم. يعني انا بغيت نفسر لكم هنا شنو كيكون في لي مود. يعني لي طون بحال قلنا بحال قلنا شي كاس اناء دايرين فيه كاس فيه الماء. يعني الكاس هنا هو لي مود والماء اللي فيه هما لي طون. يعني بحال مجموعه وسط مجموعه، المجموعه الكبيره اللي هما لي مود والمجموعه الصغيره اللي وسط منها اللي هما لي طون. يعني لي طون كيكونوا ضمن دوك لي مود. باش نبسط لكم المفهوم، يعني باش حتى خديتو داك الكتاب اللي كيكون فيه تصريف ديال الكونجيغاسيون اللي كيتسمى الباشغال، يعني الا خديتوه تعرفوا كيفاش هما لي مود وشنو كيكون فيهم. يعني لي مود كيكون فيهم لي طون، كل مود كيكون فيه بعض من لي طون، يا اما 3 ولا 4 ديال لي طون على حسب كل مود. دابا ملي تفاهمنا وعرفنا شنو هما لي مود وعرفنا شنو هما لي طون، غادي ندوزو لي تيب دي فيرب. الافعال ضروري خاصكم تعرفوا لي تيب ديال لي فيرب. لي تيب ديال لي فيرب كينقسموا لينا لثلاثه: بروميير جروب، دوزيام جروب و تروازيام جروب. بالنسبه للبروميير جروب هما لي فيرب اللي كينتهوا يعني اللي في لا تيرمينيزون ديال لي فيرب. يعني كيفاش غنقول لكم لا تيرمينيزون، يعني فاش كيسالي لو فيرب في الاخر ديالو كيكون لا تيرمينيزون ديالو الا كان ب ار، كنقولوا بان هاد لو فيرب راه من بروميير جروب. باغ اكزومبل عطيت انا هنا دي زيكزامبل على لي فيرب ديال بروميير جروب: مونجي، كاين بلاسي، ناجي، لافي، acheter et jeter ou sécher وحتى نيطوايي. باغ اكزومبل غادي ناخدو لو فيرب مونجي، غادير اليوم في لا تيرمينيزون دو شاك فيرب. يعني كنحاول نقول بالعربيه وفرنسي باش تفهموني. يعني في كل او ميم طون ملي كنهضر انا كنتوما تستوعبوا الكلمات كيفاش كيتقالوا بالفرنسي وشنو هما بالعربيه، باش منها كتعلموا حتى لا كومونيكاسيون. كيف قلت لكم انا هنا عندنا لو فيرب مونجي، لا تيرمينيزون ديالو هي او ار. يعني في الاخر ديال لو فيرب اللي هو مونجي عندنا او ار. يعني لا تيرمينيزون، يعني على لا فان ديال لو فيرب عندنا فيه او ار. دونك او ار ديريكتومون غادي نعرفوا بانه راه كينتمي لينا il appartient au premier groupe. يعني كينتميو لينا لي فيرب ديال premier groupe. مفهوم؟ يعني اي فيرب كينتهي على فان ديالو او ار راه هو كنعرفوه من premier groupe. ولكن انا قلت لكم اي فيرب ولكن ماشي كلشي.
كاين واحد لو فيرب يعني لا بلوبار فيهم الا شفتوهم يعني الاغلبيه في لي فيرب اللي كينتهوا لينا ب ار راه كينتموا لينا بروميير جروب. ولكن كاين واحد لو فيرب اللي هو واخا كينتهي ب ار ما il n'a pas appartient à premier groupe يعني ما كينتميش لينا البروميير جروب. علاش هو اكثر كنستعملوه بزاف بحالاش بحال كيف دايره لكم انا داك الجمله اللي كاتبها لتحت دايره على علامه خطر كيف كنقولوا يعني اتيغي لكم لاتونسيون ديالكم يعني غادي اتيغي لكم الانتباه ديالكم تجذب لكم الانتباه اللي هو لو فيرب الي. لو فيرب الي كيف كتشوفوا لا تيرمينيزون ديالو في الاخر هي ار ولكن انا كاتبه لكم تماك لو فيرب الي ابارتي ا ترويزيام جروب راه كينتمي لينا لي تيب ديال ترويزيام جروب ما كينتميش لينا البروميير جروب واخا كينتهي على فان ديالو ب ار. مفهوم؟ وهاد لو فيرب الي كيتستعمل بزاف ضروري ما كنستعملوه في لي فيرب يعني ضروري ما كيتستعمل دونك اون فوا تشوفوا لو فيرب الي راه ما كينطبقش على القاعده ديال لي فيرب ديال بروميير جروب بالعكس كينطبق لي فيرب ديال ترويزيام جروب. مفهوم؟ باش نكونوا واضحين من بعد في لي فيديو غنبدا نقول لكم البروميير جروب القاعده اللي كنستعملوها في البريزون في لامبارفي في باسي كومبوزي كل طون وكل تيب دو فيرب غادي نقولوا القاعده ديالو. مفهوم؟ دابا انا غير كندوي لكم لا باز اون جينيرال باش تعرفوا شنو مناش كيتكون هاد الكونجيغاسيون. دابا غندوزو لو تيب دوزيام تيب اللي هو لي فيرب لي فيرب ديال دوزيام جروب اللي في لا تيرمينيزون ديالهم اي ار. باغ اكزومبل فينير او فينير كيف دايره لكم تما راه دايره لهم واحد لونكادرومون يعني اي ار على فان دو شاك فيرب يعني اي فيرب كاين بي ار لا بلوبار ما نقدرش نقولوا اي فيرب يعني ماشي جميع الافعال او لا يعني ماشي جميعهم كان غادي نقول لكم لا بلوبار ديال لي فيرب اللي كينتهوا لينا بي ار كنقولوا راه دوزيام جروب بحال فينير او فينير. مفهوم؟ كاينين دي فيرب اللي واخا كينتهوا لينا بي ار ما كنقولوش لهم دو دوزيام جروب غادي نقولوا لهم ديال ترويزيام جروب. باغ اكزومبل كوم كوا بحال سيرفير و تونير احنا غادي نتعرفوا عليهم في الترويزيام تيب. دابا غادي ندوزو لي فيرب ديال ترويزيام جروب. لي فيرب ديال ترويزيام جروب كاينين 4 من الانواع منهم. كاينين لي فيرب اللي لا تيرمينيزون ديالهم بالدي ار او اللي كنطقوها دغ كاين وار كاين ار او وكاين اي ار. بالنسبه لي فيرب باغ اكزومبل لي فيرب لي تيرمينيزون ديالهم دي ار او عندنا بروندر او attendre راه دايره 3 بوين يعني راه كاينين بزاف ما كاينش غير جوج. انا كنعطيكم دي زيكزامبل باش نفهمكم بحال بروندر لا تيرمينيزون ديالهم دي ار او دونك هاد لو فيرب اون فوا غادي تشوفوا لا تيرمينيزون ديالو 3 الحروف الاخرين منه كينتهوا بالدي ار او دونك غادي تقولوا ان هاد لو فيرب ابارتيان ا ترويزيام جروب. مفهوم؟ attendre la même chose. دابا غندوزو دوزيام اللي هو وار دوزيام تيب في ترويزيام جروب اللي هو الوار يعني لي فيرب اللي كينتهوا لينا بوار بحال فالوار بورفوار فوار بوار دي زيكزامبل اخرين. غندوزو بالنسبه لار او عندنا فير او فانكر اكسيتيرا هادي لكم 3 بوين. اي ار فين شفناها بالنسبه لي فيرب ديال دوزيام جروب يعني عندنا سيرفير و تونير كيف قلت لكم قبيله في دوزيام جروب كاينين دي فيرب اللي واخا كينتهوا لينا باي ار ولكن ما كنعتبروهمش من دوزيام جروب. مفاهمين؟ دابا هادو لي تيب ديال لي فيرب عندنا بروميير جروب يعني لي فيرب اللي كينتهوا ب ار لا بلوبار منهم كنقولوا راه دو بروميير جروب. دوزيام جروب كاين فينير revenir اكسيتيرا كاين بليزيور فيرب من غير فينير وفينير. انا غير عطيتكم دي زيكزامبل. ترويزيام جروب لا ميم شوز. بالنسبه للبروميير جروب و دوزيام جروب عندهم كيف كنقولوا عندهم القواعد اللي ممكن انكم تحفظوهم كيفاش كيتصرفوا في لي طون. ولكن ترويزيام جروب كل تيب في هذاك ترويزيام جروب يعني لي تيب اللي كنقصد به يعني هذوك لي فيرب اللي كينتهوا لينا بالدي ار او او لا بوار او لا بار او او لا باي ار يعني كل تيب دي فيرب من ترويزيام جروب راه عنده قاعده مختلفه ما عندهمش واحد القاعده محدده. ما عندكمش قاعده وحده زعما مثلا ديال ترويزيام جروب غادي تنطبق على جميع لي فيرب لا.
دونك نتوما باش غادي تعرفوا مع خلال التمارين، يعني مع البريباراسيون مع لي زيكزارسيس غادي ندير لكم دي زيكزارسيس غادي تفهموا اكثر وغادي توضح لكم بزاف د الحوايج. غير كملوا معايا لا فيديو حتى الاخر باش تضبطوا الامور وان شاء الله ما يكون غير الخير. دابا ملي عرفنا شنو هما لي مود لي طون وحتى لي تيب دي فيرب والاستعمالات ديالهم، غندوزو دوزيام شوز. غادي ندوزو نتعرفوا على لي زوكسيليير اللي كاينين في لا كونجيغاسيون. عندنا دو زوكسيليير في لا كونجيغ يعني في لي فيرب ديال لا كونجيغاسيون كاملين. عندنا لو فيرب افوار و اتر. علاش سماهم اوكسيليير؟ هما في نفس الوقت كيتعتبروا دي فيرب وفي نفس الوقت كيمكن لينا نصرفوهم مع فيرب دي فيرب اخرين بحال الزعما. دابا مثلا لو فيرب افوار او لو فيرب اتر، كاينين شي افعال كاينين دي فيرب اللي ممكن نصرفوهم مع لو فيرب افوار وكاينين دي فيرب اللي ممكن نصرفوهم مع لو فيرب اتر. كيف يعني امتى غنستعملو؟ مثلا في لو طون كيف قلت لكم قبيله كاين لو طون بريزون، باسي كومبوزي، باسي سامبل اكسيتيرا. في لو طون ديال قبيله اللي هو الباسي كومبوزي كيتصرف مع مثلا غادي ناخذ لو فيرب افوار نصرفو مع شي فيرب اخر اولا كيتصرف مع لو فيرب هو نفسه. افوار غادي هاد لوكسيليير افوار غادي نصرفوه مع لو فيرب افوار اللي هو نفسه غيتصرف معاه. داكشي اش كنسموهم دي زوكسيليير حيتاش كيتصرفوا مع دي فيرب اخرين في لي طون، ماشي في لي طون كاملين، في يعني في البعض من هذوك لي طون. مفهوم؟ يعني دابا نتوما خصكم تضبطوا. دابا نتوما هادشي واخا غادي ما غاديش تفهموه، ولكن كيف قلت لكم قبيله مع التمارين ومع دي زيكزارسيس غادي توضح لكم بزاف د الحوايج وغادي يجيكم داكشي ساهل. غير التركيز واي حاجه قلتها واي حاجه ديروا ليها نوطيوها في شي ورقه، يعني كتبوها في شي ورقه اولا هاد الورقه هذه اللي كنهضر لكم دابا منها كنشرح لكم فيها، خذوا شي دفتر وعلاش لا تعاودوا تكتبوها وتوضح لكم القضيه وان شاء الله ما يكون غير الخير. يعني الا بغيتو نتوما تضبطوا الفرنسي خاص يكون لا باز يعني داكشي خاص يكون عندكم من الصغر. وانا خصوصا هاد لاشين دايراها بالنسبه للناس التلامذ يعني اللي يلاه بادين في الابتدائي باش يضبطوا الفرنسي، وعلاش لا حتى الرياضيات وبارفوا ندير لكم حتى العربيه القواعد ديالها. راه واخا هكاك العربيه راه ماشي حتى هي ساهله، راه فيها وفيها. المهم هنا لاشين غادي تكون متنوعه شامله كلشي ان شاء الله. دابا غادي ندوزو اخر حاجه اللي هما لي برونوم بيرسونيل. لي برونوم بيرسونيل عندنا جو، tu, il اولا elle، وعندنا nous, vous, il avec s و elle avec s. غنقول لكم كل وحده امتى كنستعملوها. بالنسبه لجو كندوي على نفسي انا، يعني بالعربيه كيف كنقولوا جو انا ما كنبغيش ندير لكم اي حاجه بفرنسي نحاول نربطها لكم بالعربيه بحال كندير لكم تراديكسيون الترجمه هذه شنو هي. لا كنبغي نحاولكم تفهموا الفرنسي تفهموها يعني كيف هي، ما تبقوش تربطوا العربيه بفرنسي. كاينين شي كلمات اللي ممكن نقول لكم بحال قبيله هذه بالعربيه بحال لي فيرب راه بفرنسي العربيه ديالها هي الافعال. المهم نكملوا دابا باش كنوضح لكم شي حوايج. كيف قلت لكم لي برونوم بيرسونيل اول حاجه عندنا جو اللي هي بالعربيه هي انا، يعني جو كنهضر على راسي انا. مفهومه جو امتى كنستعملوها؟ لحتاش بارفو كيقدروا يعطيكم دي زيكزارسيس جمل ما فيهاش جو، مثلا فيها موا راه هي انا. دونك اون فوا تشوف ديك الكلمات موا اوتوماتيكمون كتعوض ليك انك ديرها في راسك، راه كتعوض ليا في واحد البرونوم بيرسونيل اللي هو جو. مفهوم؟ دابا غندوزو لتشي يعني كنستعملوها الانتي اولا انت مذكر ولا المؤنث، انت ولا انت كيف كنقولوا ليها بالعربيه. بالنسبه لايل اولا ال كنستعملوها لشي حاجه جماد اولا شي حاجه اللي ما واضحاش، من غير الجماد كنستعملوها لشي حاجه اللي ما واضحاش بحال مثلا ان غارسون مذكر قالت لك ما عطات السميه مثلا محمد ولا شنو، لا شي حاجه اللي ما واضحاش اللي ما بايناش كيهضروا عليها بصفه عامه اون جينيرال. مثلا ان غارسون غادي نشوفوا ان غارسون عطيك ان غارسون عطيك لو فيرب اونتر بارونتيز. انت باش تعرف هاد لو فيرب اش من برونوم بيرسونيل غادي تصرفو، غادي تقول ان غارسون دونك راه هو il بلا اس يعني ماشي الجمع، عاطيه كتهضر لك على طفل مفرد ولد،
يعني ولد مفرد، يعني هي إل بلا اس. كو كانت بنت في غنقولو ال بلا اس. مفهوم هاد القضيه هادي؟ اوكي، دابا غندوزو نو ولا فو. نو يعني بحال كتخاطبكم شي واحد، يعني كيفاش غادي نشرح لكم. نو يعني مثلا موا موا اي مي زامي، انا و مي زامي. دونك هنا غادي نديرو نو. نو يعني نحن، انا وحد اخرين معايا، هذه هي نو. فولا فو يعني انتم، يعني كيف كنقولوا بالعربيه انتم، يعني مثلا يعني كيفاش غادي نشرح لكم. فو يعني شي وحدين اللي ما كنكونش انا معاهم، ما كنكونش انا ضمن دوك لي زامي ديالو، يعني ما كنكونش معاهم، كنخاطب شي وحدين اخرين، ما كنخاطبش راسي ومعايا الاصدقاء ديالي، لا. هادشي غير كيف كنقول لكم غادي توضح لكم اكثر مع لي زيكزارسيس. ما يمكنش لكم تفهموا الكور الا الا ما كاش مع التمارين باش كتضبطوه مزيان. من بعد عندنا ايل و ال. ايل افيك اس و ال افيك اس. كيف قلت لكم قبيله بالنسبه ايل و ال سون اس، يعني ما فيهمش اس. قلت لكم متى كانت عندنا ان غارسون راه نقولوا بانها هي ايل بلا اس. علاش بلا اس؟ لحتى شا مفرد، كيهضر لينا على ولد واحد، ما كيهضرش على بزاف ديال الاولاد. ها بالنسبه هنايا ايل افيك اس، الا قال لك مثلا لي غارسون يعني مجموعه ديال الاولاد، يعني الاولاد اول حاجه مذكر، يعني غنديروا ايل. واش مفرد ولا جمع؟ هنا جمع، دونك غادي نديروا ايل افيك اس. كو كانوا لي في غنديروا ال افيك اس. مفهوم؟ داكشي علاش كنديروا ايل ولا ال. دابا نكون وصلنا اخر حاجه اللي هي ذكرنا اللي هما لي برونون بيرسونيل. شرحت لكم كل وحده كيفاش كنستعملوها. غادي نختم هاد لا فيديو هادي. نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى هادشي يكون وضح لكم. ولا عنده اي تساؤل ولا اي حاجه ما فهمناش يخليها لي في الكومونتير لتحت وغادي نجاوب عليها. وشنو هما لي فيديو اخرين اللي بغيتو نديرو لكم الا ما كتفهموهمش. قدر لا فيديو الجايه غادي نديرها، غادي نبدا نصرف لي فيرب في كل طون، يعني في بريزون او لا في الانديكاتيف او لا على حسب لي طون. نتمنى تكونوا فهمتوا ووصلت لكم الفكره وشرحت لكم مزيان لا كونجيغيزون وشنو الحوايج اللي خصكم تعرفوا فيه. الله نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.